مقابلات من النجم الساحلي. انت تجي ترجي تلعب في القبائل، تو ترجي تلعب ثلاثة ماتشوات لعبتهم معناتها حد واربعة وحد. شو كيفاش معناتها فما هناك خبث، باش نبداو واضحين، الناس الكل تعرف، راهو مانيش اخترنا، فما ناس ما تتكلمش، ما نتكلم، فما خبث. ومن بعد جيت تمشي الترجي تلعب في الجزائر، بعد ما تجي من الجزائر بعد ب3 ايام تلعبها match décisif مع l'Étoile باش تلعب بطوله، ومن بعد تلعب match retour مع القبائل. معقول هكا؟ يعني تحطها انت حطيتها ترجي، انت كي تجي تشوف تجي تحط لها ماتش مع ال concurrent نتاعها طول ما بين deux matchs نتاع Champions League، ايش تقول ترجي؟ تقول انا ال Champions League خير لي، فهمت؟ يعني فما تكتيك وفما، نحن نعرفوا الكوره، من عندي 20 سنه، اذا جنيح وتحكي على موجو ولا يعني نقريهم انا في الكوره، انا اخدم منهم انا. شو عربي سنقري مالي يا ولدي، استخيلوا ممثل في الكاميرا. انا نقريهم، انا اخدم رئيس جمعية في تونس، راني انا اخدم رئيس جمعية في تونس وعندي.